السلام عليكم ورحمة الله مشاهدينا الكرام، حنا كنتواجدوا بمنطقة ديال درب مولاي شريف بالحي المحمدي بالبيضاء، ومعنا الشاب الفنان جميل اسامة كمال اللي حنا حاضرين مواكبين الكواليس ديال التصوير ديال الفيديو كليب ديالو الجديد، ديال الاغنية الجديدة ديالو اللي غادي تنزل ان شاء الله في هذه الاشهر المقبله. سي اسامه، السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تكلم لنا خويا على الدور ديال، علاش اختاريتي انك تكون cycliste في هذا؟ الدور ديال ال cycliste زعما تيعبر على المعاناة ديال واحد الشاب اللي فقير، وهادي كتخرج كيديوك داركم في الصيف تخدم، تلقى نجار ولا cycliste ولا شي واحد بحال هكا، تتعلم معاه حريفه وتدبر مصيرين زعما باش تعاون باش تشري كتوبتك عاوتاني. واخا من خلال التجربة والغوت اللي كان كيغوت عليك السي طارق اللي هو المعلم ديالك، شنو باش حسيتي زعما فاش شي واحد الوقت بحال كتمثل ولكن حسيتي بالحقره نيت؟ لا، بصح خاصك تجسد الواقع. طارق ما دار لي والو الصراحه. طلع لك الدم. كان ظريف زعما. ملي ما صرفقكش راه ظريف. اه، داكشي اللي كاين، ولكن بصح نحاولوا نوصلوا للمشاهدين المعاناة ديال بصح اللي كيقدر يعيشها واحد. يعني حتى لقمة العيش يعني راه ما ساهلاش بهاد، يعني شي جلستي شويه، يعني الظهر كيضراك، خاصك تجلس قفازي. ما كتجيش بالساهل، لقمة العيش ما كتجيش بالساهل، surtout الا بغيتي تكمل، يعني هذاك الشيء كامل كتعتبره غير passager ولا عابر، وباش تكمل قرايتك ولا باش دير الحريفه ديالك من بعد. يعني انسان يعتمد على راسه، والخدمة ماشي عيب في هذا ال domaine مثلا، انك مكرفاس ومجرتل راه ماشي عيب. لا، عمر الخدمة كانت عيب. واخا، رسالة للمشاهدين ان شاء الله، شوقهم لهذا العمل الجديد. ايوا، نتمنى ينال الاعجاب ديالهم. خدامين الحمد لله ب les moyens ديالنا مع وليدات الحي محمدي كيتعاونوا معنا دائما، والحمد لله نتمنى زعما العمل ينال الاعجاب للجميع ان شاء الله. ان شاء الله، شكرا جزيلا والله ييسر، بالتوفيق. الفنان اسامة كمال هنايا خدام على الفيديو كليب ديالو ديال الاغنية ديالو الجايه. انتم مرحبا بكم. عمل ديال الخير. بحال دابا انتم بحال ولادنا، بحال خوتنا، حنا راه قلوب طيبه، كما نقول لك بحال حتى بحالي انا دابا، باش انا كنوصيك على الخير. الخير راه مزيان، الله سبحانه الله هو كيحب الانسان اللي فيه الخير. هذا ال message اللي بغينا نديرو للوليدات اللي باقيين صغار وهذيك، راه جاي الخير. لا لا، جاي. واحد ونصدق الشيء، دابا لو بغيتي تعشر على راسك، الا جاب الله خديتي 100 ريال، صدق منها 10 ريال، عندك الرباح. هذيك 10 ريال احسن من هذيك الشيء اللي بقى عندك.